السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا جماعة؟ فيديو النهاردة بيتكلم عن افضل 10 العاب للكمبيوتر محدش سمع عنهم او لعبهم قبل كده. قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش تدعوا لاخواتنا ان ربنا ينصرهم ويقويهم في الحرب اللي هم فيها، وما تنسوش كمان المقاطعة برضه حرب ومش هتخلص غير بنصر اخواتنا ان شاء الله. وما تنسوش طبعا اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. مستعدين؟ يلا نبدأ. اللعبة رقم 1 واللي اسمها ريديمر انهانسد اديشن. اللعبة دي من الآخر كده دموية بمعنى الكلمة. انت بتلعب بشخصية اسمها فاسيلي، وده مش أي شخص، ده كان شغال قبل كده في شركة أسلحة عملاقة كحارس أمن أو مرتزق، وكان بيقتل الناس من غير رحمة وبيشارك في مهمات عنيفة لحد ما ضميره صحى وقرر يهرب من كل ده ويروح يعيش في دير مع الرهبان. بس زي أي فيلم أكشن جامد الماضي ما بيسيبش حد في حاله. الشركة اللي كان شغال فيها عرفوا مكانه وبعتوا له رجالتهم علشان يخلصوا عليه، ومن هنا تبدأ الحكاية. فاسيلي بيضطر يسيب حياة الرهبنة ويتحول تاني للوحش اللي كان عليه زمان، بس المرة دي مش عشان فلوس، لا، علشان ينتقم ويحمي المكان اللي بقى بيعتبره بيته. الجيم بلاي عنيف، فيه ضرب بالايد وفيه اسلحة نارية وفيها مشاهد قتل قريبة من مورتال كومبات كده، تمسك العدو وتكسره على الارض او تحرقه في النار او تدوس عليه بوحشية. نظام القتال بيعتمد على الكومبو، واللي هو انك تضرب ضربات متتالية بدون ما تقطع، وكل ما تعمل كومبو اكتر كل ما تبقى اقوى. بالنسبة لنسخة انهانسد اديشن اللي هي بمعنى اصح بالعربي كده نسخة محسنة، زودوا فيها شوية حاجات حلوة زي نظام تطوير الشخصيات، تقدر تطور مهارات فيسلي في القتال اليدوي او بالاسلحه، وكمان بقى فيها طور المولتي بلاير، يعني تقدر تلعب مع واحد صاحبك في نفس الجهاز وتقطعوا الناس سوا. الجرافيك مش احسن حاجه، بس فيها جو مظلم بيخليك تحس بالعنف اللي في اللعبه. الاضاءه فيها دايما خفيفه، الموسيقى هاديه بس تقلب مرعبه وقت القتال. المميز في اللعبه انها مش لعبه هاكن سلاش بس، لا، دي لعبه بتحسسك بالوزن في الضرب، تحس ان الشخصيه تقيله وقويه وكل ضربه ليها تاثير، وده نادر الايام دي. اللعبه رقم 2 واللي اسمها ستات اوف مايند. انت بتلعب بشخص اسمه ريشارد نولان، صحفي معروف بيكتب عن الحكومة والفساد والتكنولوجيا، وصحفي كده من النوع اللي بيكسر القواعد. بس في يوم من الأيام بيصحى يلاقي مراته وابنه اختفوا، وهو نفسه حاسس إنه مش طبيعي. يبدأ يلاقي حاجات مش منطقية حواليه، حاجات متلخبطة كده. اللعبة كلها بتحكي عن الهوية، يعني أنت مين؟ هل أنت اللي بتفتكره نفسك ولا في حاجة تانية؟ في نسخ رقمية من الناس، في مدينة افتراضية بتحاكي الواقع. الموضوع معقد بس رهيب. الجيم بلاي بسيط جدا، هو مش لعبة أكشن خالص، دي لعبة من نوع المغامرة والقصص. بتتحرك فيها في عالم شبه مفتوح، تتكلم مع الناس، تاخد قرارات، تدور على الأدلة وتربط الأحداث ببعض. ريشارد بيكتشف إن في مشروع اسمه سيتي 5، ودي مدينة رقمية بيحاولوا ينقلوا وعي البشر ليها عشان يعيشوا من غير مشاكل، وكأنك بتسيب جسمك وتعيش كبيانات. الجرافيكس بتاعها عاملة زي الكرتون أو كأنها جاية من فيلم 3D، بس مش ضعيفة، دي ستايل فني. الألوان باهتة شوية علشان الجو العام سوداوي، وده بيزود الإحساس بالكآبة والانعزال. التمثيل الصوتي ممتاز، والموسيقى هادية جدا، وكل تفصيلة صغيرة بتكمل الإحساس إنك تايه في عالم مش مفهوم. دي لعبة بطيئة، بس لو بتحب القصص اللي بتخليك تفكر وتعيش الحالة دي هتعجبك قوي. واللعبة رقم 3 واللي اسمها رونر. اللعبة دي بقى حاجة تانية خالص، أكشن بجنون. بتلعب بشخص لابس خوذة سودا مش باين وشه وما بيتكلمش خالص. كل اللي نعرفه إن أخوه اتخطف وهو بيحاول ينقذه من منظمة كبيرة بتتحكم في العقول والناس. الخوذة اللي لابسها فيها كلام بيظهر من وقت للتاني زي أوامر كيل هيم بمعنى اقتله، أو بروتكت هير يعني احميه او احميها، وده بيخلي الجو مرعب وغامض. طول الوقت بتحس انك مجرد آلة بتنفذ اوامر، وده بيتماشى مع فكرة اللعبة انك مش حر وان في حد بيتحكم فيك دايما. القتال سريع جدا، اللعبة من نوع توين ستيك شوتر، يعني بتتحكم في الحركة بعصاية وفي التصويب بعصاية تانية، وبتتنقل بسرعة، بتتفادى الرصاص وبتضرب ضربات بالكهرباء او السيوف. الاسلحة هنا متنوعة وكل سلاح ليه طابع خاص. كمان عندك قدرات خارقة زي الداش السريع اللي بيخليك تفلت من الضرب. طبعا الداش معناها السرعة، ان انت يعني تتفادى الضربات مثلا او بتجري بسرعه، دي معنى الداش للي ما يعرفش يعني، او توقف الوقت او تتسبب في عطل في الاجهزه. الموسيقى هنا من نوع حلو الكتروني وصاخب، يخليك في مود الحركه على طول، والاضاءه كلها نيون واحمر وازرق. القصه رغم انها قصيره لكنها مش بسيطه، وكل ما تمشي تكتشف انك كنت مغلوب على امرك اكتر مما كنت فاكر، وفي ناس بتضحك عليك وبتلعب بيك كانك شطرنج. واللعبه رقم 4 واللي اسمها بروجكت وورلوك. بتلعب بشخص اسمه الوارلوك، اللي هو زي الساحر كده، بس مش بتاع عصايه واقزام، لا، ده شايل سلاح متفجرات وسحر، وداخل يهبط الشياطين والوحوش من كل الانواع. القصه مش معمقه قوي، هي مجرد عذر يخليك تروح من مرحله للتانيه تقتل فيها الوحوش وتدمر كل حاجه، وده حلو جدا. اللعبه مش بتحاول تعمل دراما، هي داخله جامد، ادخل ودمر واطلع. عندك 5 عوالم رئيسيه، وكل عالم فيه مراحل كتير، والمراحل دي مليانه الغاز بسيطه زي مفاتيح تفتح بيها ابواب او اسرار متخبيه وراك. الاسلحه بقى كتير قوي، وكل واحد ليه احساسه الخاص. عندك المسدس العادي، البندقيه، السلاح اللي بيرمي نار، كمان
في سحر، يعني ممكن تستخدم طلسمات زي تجميد أو قنابل سحرية أو حتى تعويذات تموت بيها مجموعة مرة واحدة. اللعبة فيها تطوير، بتاخد اكس بي من قتل الوحوش وتطور بيه قدراتك، سواء تطور الصحة أو تحمل أو تزود سحر معين. بالنسبة للصعوبات بتاعتها جامدة قوي، خصوصا على المستويات العالية. الوحوش بتهجم بأعداد كبيرة والرصاص بيطير في كل اتجاه، فلو وقفت ثانية تتفرج هتموت. اللعبة بتقدم إحساس إنك سوبرمان ماسك رشاش وساحر في نفس الوقت، وتدخل تدوس على كل اللي يقابلك. الألوان فيها واضحة وما فيهاش زحمة مزعجة رغم إنها بيكسل آرت، بس شياكة جدا. واللعبة رقم 5 واللي اسمها فوري. اللعبة دي صعب توصفها لأنها مزيج عجيب بين القتال بالسيوف وإطلاق النار، وفي نفس الوقت كل القصة عبارة عن بوس فايتس، يعني قتال الزعماء. يعني مفيش أعداء صغيرين كتير، لا، كل مرحلة هي زعيم جديد بأسلوب قتال مختلف. أنت بتلعب بشخص لابس لبس أزرق، شعره أبيض، ومحبوس في سجن غريب، وواحد مقنع بيحررك في بداية اللعبة ويقول لك لو عايز تطلع لازم تهزم كل الحراس اللي مسجون بسببهم. كل زعيم في اللعبة ليه ستايل مختلف، وأرض المعركة بتتغير على حسب شخصيته. في زعيم سريع، في زعيمة بتستعمل خداع بصري، في زعيم بيضربك عن بعد ويفجر الأرض من تحت رجليك. كلهم تحدي لوحدهم. نظام اللعب جامد بمعنى الكلمة، عندك سيف تضرب بيه من قريب، وعندك سلاح ناري بتضرب بيه من بعيد، وعندك داش سريع يخليك تهرب من الضربات، وكل ده لازم تستخدمه مع بعض في توقيتات مظبوطة جدا. القتال زي الرقص، كل حركة ليها توقيت، وكل هجمة من العدو ليها طريقة معينة تتفاداها بيها. لو غلطت بيشيلك جامد، وده يخلي كل فوز تحققه تحسه إنجاز. الجرافيك والإضاءة حلوين جدا، تحس إنك في عالم فضائي أو رقمي، والموسيقى مش هتحب تفصلها، كلها إلكترونيك وحماسية، بتزود توتر القتال لدرجة إنك تحس قلبك بيدق بسرعة. التمثيل الصوتي تقيل، وكل زعيم ليه قصة بيحكيها وانت رايح له، والمشهد اللي تمشي فيه قبله وانت سامع صوته كأنه بيهددك بيزود الجو توتر رهيب. دي لعبة مش سهلة خالص، محتاجة تركيز وسرعة رد فعل، بس فيها إحساس مرضي جدا لما تهزم الزعيم بعد ما عرقك نزل. اللعبة رقم 6 واللي اسمها هارد ريسيت ريدوكس. اللعبة دي كأنك حطيت لعبة دوم القديمة مع لعبة بلاد رونر في خلاط كده وخلطتهم وطلعت لعبة ميكس في بعض. بتلعب بشخص اسمه ماجور فلاتشر، جندي في عالم كله متدمر والروبوتات قامت على البشرية، وانت جزء من قوة بتحاول توقفهم وتحافظ على آخر مدينة موجودة. اللعبة من نوع اف بي اس قديم، يعني ما فيهاش تغطية أو اختباء، لا، هجوم مباشر، تروح لجوه تمسك السلاح وتضرب لحد ما الأرض تتهز. الأسلحة هنا بقى فيها فكرة حلوة، انت عندك سلاحين بس، واحدة تقليدية والتانية بتشتغل بطاقة انرجي ويبون، وكل واحدة منهم بتتحول لأكتر من نوع، زي رشاش، قاذف قنابل، كهرباء، نار، ليزر، وهكذا. يعني السلاح الواحد كأنه 6 أسلحة في بعض. الجرافيكس جامدة جدا، فيها أضواء وشرر وتفجيرات، روبوتات عملاقة بتجري عليك وناس بتصرخ في الخلفية. العالم تحسه صناعي جدا، كله معدن وكهرباء، وده بيخليك تحس إنك في قلب حرب آلية. اللعبة فيها سرعة عالية، ولو وقفت ثانية هتتنسف، بتخليك تتحرك طول الوقت، تضرب وتتحرك، وده بيرجعك لجذور الألعاب القديمة بس بجودة حديثة. في كمان تطوير للأسلحة والقدرات بتاعتك، بتاخد نقاط وتشتري بيها حاجات تزود الضرر، أو تخلي الرشاش بتاعك يعمل ارتداد، أو تحط صدمة كهرباء للعدو. الصوتيات ممتازة، من صوت الانفجارات لصوت الأسلحة، والمزيكا دايما حماسية تديك إحساس إنك جندي بجد. واللعبة رقم 7 واللي اسمها EYE ديفين سايبرمنسي. اللعبة دي بجد تحفة فنية، بس للأسف ناس كتير ما يعرفوهاش، وهي من نوع الار بي جي زائد الاف بي اس زائد خيال علمي، وتحسها معمولة من ناس كانوا بيحلموا وهم بيكتبوا الكود بتاعها. بتبدأ اللعبة وانت جندي من منظمة اسمها EYE، دي زي طائفة سرية بتحارب ضد منظمة اسمها فيدريشن، وكل حاجة فيها معقدة، يعني حتى الكلام اللي الشخصية بتقوله تحسه فلسفة أكتر من كونه شرح. انت جندي خارق مدموج مع سايبر بانك في عالم فاسد مليان خونة ومؤامرات وخيال علمي جامد. بتقابل شياطين رقمية، روبوتات متمردة، وبشر متطورين دماغهم متوصلة بالنت دايركت. اللعبة مش سهلة ومفيش حد يمسك ايدك، كل حاجة فيها معتمدة عليك. هتطور قدراتك ازاي، تبقى هاكر ولا سفاح، تبقى شبح بيمشي من غير صوت ولا دبابة بشرية بتكسر الأبواب. فيها ار بي جي عميق جدا، بتزود الدي ان اي بتاعك وتزرع امبلانتس زي تقنيات إلكترونية جوه جسمك. وفيها هاكينج بنظام معقد، ممكن تهكر روبوت أو تهكر كمبيوتر أو حتى تهكر عدو وتخليه يتهبل ويضرب زمايله. والأسلحة فوق ال20 سلاح، وكل واحد له أبجريد، يعني تحديث، وفيه قدرات خاصة زي إنك تجيب سيف ليزر وتطير بيه في الهواء، أو تبعت وهم للعدو، أو حتى تفجر نفسك وتقوم تاني. العالم نفسه سوداوي جدا وما فيهوش نور، كله مليان دخان ومباني عالية، وفي دايما إحساس إنك صغير وسط حاجة أكبر منك بكتير. الموسيقى سوداوية والحوارات معقدة، وكل قرار تاخده يأثر على القصة، والنهايات مختلفة حسب أفعالك. اللعبة بتسألك أسئلة وجودية زي هل الواقع ده حقيقي، أو هل الحرية مجرد وهم. ببساطة دي لعبة معمولة عشان تفكر وتضرب في نفس الوقت.
واللعبة رقم 8 واللي اسمها انترافينوس. القصة عن شاب أخوه اتقتل فقرر ينتقم من العصابة اللي قتلته بس بدماغ مش بعشوائية. اللعبة فيها جزئين، جزء أكشن ناري وجزء تسلل ساكت خالص، وانت حر يا تبقى السفاح اللي يخش ينظف يا تبقى شبح محدش شافه. أكتر حاجة جامدة في اللعبة دي هي الواقعية، الرصاصة بتقتل من أول طلقة، صوت خطوتك ممكن يسمع الحراس، الإضاءة بتفرق، وفي فيزيائية تفصيلية خرافية، يعني تقدر تطفي النور، تفرقع لمبة، تستخبى في الضلمة، تزرع فخ وتسرق سلاح، أو حتى تقتل العدو وتخبي الجثة. الأسلحة قليلة بس تقيلة، مسدسات، كاتم، بندقية، خنجر، وكل حاجة ليها صوتها الحقيقي وتقدر تعدل فيها وتحط عليها ملحقات زي كاتم الصوت أو الليزر وإلى آخره. اللعبة فيها ذكاء صناعي محترم، الأعداء بيتكلموا مع بعض، بيلاحظوا الجثث، ولو سمعوا طلقة بيجروا يروحوا يشوفوا الطلقة دي جت منين، ولو شكوا فيك بيدوروا عليك، فمفيش أمان. وفي حوارات مكتوبة حلوة جدا، والقصة فيها دراما وانتقام ودماغ، مش بس تدخل وتقتل. بيوضح لك قد إيه الانتقام بيأثر على الناس نفسيا، حاجة كده سوداوية ومليانة كآبة بس في نفس الوقت حقيقية. في مراحل في الشارع، في البيوت، في مصانع، وحتى في السجن، وكل مرحلة فيها أكتر من طريقة تنفذ بيها المهمة حسب اختيارك. لعبة من النوع اللي تخليك تفكر قبل ما تضرب. واللعبة رقم 9 واللي اسمها هاتريد. انت بتلعب بشخص كره الدنيا كلها، قرر يصحى من النوم وياخد أسلحته ويخرج يقتل في الناس كلها كده من غير سبب واضح. مفيش قصة تقليدية، مفيش إنقاذ عالم، مفيش شرير، انت الشرير. بتبدأ كل حاجة بلون أبيض وأسود، وده بيخلي الجو كئيب وشرير بزيادة. الهدف تقتل وتكمل وتموت وانت بتحاول تقتل أكتر عدد ممكن. بتحارب شرطة ومدنيين وناس بتهرب، ناس بتحاربك، كلهم ضدك. اللعبة وحشية جدا وفيها تنفيذ الإعدامات بشكل قاسي جدا. بتضرب واحد وهو واقع تروح تنهي عليه بحركة دمها تقيل. الأسلحة معاك عبارة عن مسدس ورشاش وبندقية وقنابل وقاذف قنابل ومولوتوف. الصوت كله مكتوم، موسيقى كئيبة، صوت الشخصية نفسه بيقول كلام سوداوي جدا، أنا هطهر العالم من الأوساخ، أو القتل هو الحقيقة الوحيدة. اللعبة أثارت ضجة ضخمة وقت ما نزلت بسبب طبيعتها العنيفة جدا، والناس قالت إنها بتمجد العنف، بس المطورين قالوا دي لعبة بتعبر عن كراهية الإنسان لما يوصل لأقصى مرحلة انهيار. ما فيهاش تطوير، ما فيهاش اختيارات، ما فيهاش خير، هي لعبة سودة بالكامل. بس لو خدت اللعبة على إنها تجربة سوداوية عن شخص فقد كل حاجة وحابب تشوف لعبة بتكسر كل القواعد، فهي هتكون تجربة مثيرة حتى لو مش سهلة على النفس. وبيني وبينكم كده الصراحة اللعبة دي تناسبني جدا لو أنا حسيت في نفسي كده إن أنا زهقان من حد وقت ما أرجع من الشغل، أطلع غلي فيها على طول أتخيله قدامي. اللعبة رقم 10 واللي اسمها جوست رونر. بتصحى في عالم مدمر اسمه دارما تاور، وكل اللي حواليك بيحاولوا يقتلوك وانت الوحيد اللي عندك القدرة تطلع فوق وتاخد حقك من واحدة اسمها مارا. الست دي بتمثل القرف والظلم كله. اللعبة بتخليك دايما في حالة جري، حرفيا بتمشي على الحيطان، تنط وتروح يمين وشمال، كل ده وانت معاك سيف ليزر بتقتل بيه الناس بضربة واحدة. بس خد بالك، طلقة واحدة تموتك، يعني الموضوع مش هزار، لازم تكون دقيق وسريع. وفيها حاجة حلوة قوي انك لما تموت بترجع فورا من غير تحميل ولا شاشة سوداء، يعني مفيش وقت تزعل فيه على نفسك. تحس كل مرحلة فيها زي لغز، تقول تمشي منين، تقتل مين الأول، تستخدم القدرة دي دلوقتي ولا تستنى. ومع الوقت بتاخد قدرات أكتر زي التباطؤ في الزمن والداش في الهواء، وتقدر حتى تصد الطلقات اللي جاية عليك. ده غير إن اللعبة نفسها عاملة نظام تطوير كأنك بتلعب لعبة تركيب، بتحط قدراتك في شبكة وكل واحدة ليها شكل وحجم، يعني لازم تفكر وتحسبها. كل ده وانت في عالم مظلم كله نيون وأضواء ومزيكا إلكترونية تخليك حاسس إنك في سباق حياة أو موت. وكل ما تجيب ضربة مظبوطة أو تفادي جامد بتحس إنك بتكبر جوه دماغك وتقول لنفسك أنا بجد نينجا. اللعبة مش لأي حد، بس لو دخلت دماغك مستحيل تبطلها. وبس كده يا جماعة، ده كان فيديو النهاردة لأفضل 10 ألعاب للكمبيوتر محدش سمع عنهم أو لعبهم قبل كده. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، لو عجبكم ما تنسوش تحطوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وقولوا لي في التعليقات تحت إيه أكتر لعبة عجبتكم. أشوفكم على خير في فيديو جديد، مع السلامة.